دلوقتي لو عندك نص للفيديو ومحتاج ان انت تكتبه، كل اللي انت هتعمله ان انت هتشتغل على كاب كات. هتكتب هنا كاب كات سوفت وير، انا هختار داونلود كاب كات ديسكتوب. هتدوس داونلود، هنقوم فاتحين بقى بعد ما نعمل التحميل. هندوس نيو بروجكت، وبعد كده هتقول له امبورت. هنختار بقى الملف اللي احنا محتاجينه. انا هجرب اللي هو تجربة. ظهر معايا الملف في سرعة اهو في لحظة. هحمله هنا، هشغل دلوقتي، هتشوف من غير نص. ربنا خلقنا اصابع ايدينا 5 ليه يا شباب؟ هنقوم قايلين له ايه بقى؟ تكست. وبعد كده هنختار اوتو كابشن، وهنا هتلاقي متحدد انجلش، فانت تختار بقى اللغة اللي انت عايزها. ده الفيديو عربي فانا هعمله عربي. بعد كده اقول له جنريت. دلوقتي هيكتب لك كل النص، وممكن يكون فيه اخطاء بسيطة انت بقى هتعدلها. هقول لك مثلا هتعدلها ازاي. كده الملف ده بتاع الترجمة كله. تعالى كده ندوس بلاي. ربنا خلقنا اصابع ايدينا 5 ليه يا شباب؟ هنا منزله تكست عادي. هنختار تمبلت. عندك بقى كل الاشكال دي هتلاقيها بتتحرك كده. اول ما تدوس عليه هو هيحمل. في حاجه هنا مثلا تانية ممكن تختارها، تدوس هنا هتقول له اول. فانا هختار مثلا ده نجرب عليه. بسم الله. تفتكر ده ليه علاقه بان معاني اسم الله في العربي 5 معاني؟ وهقوم رافع النص ده لفوق كده بقى في السنتر. لو شخص واحد بيتكلم والكادر ثابت، فممكن تخليه تحت الرقبه بتاعته كده بشويه. وممكن كمان نكبره من هنا، نظبطه كده للاخر هنا عشان الكلام ما يطلعش بره. نقول له بلاي. ممكن نقول عليه عظيم. عظيم يعني شيء هنقول مثلا كبير. ان هنا غلط في كلمة معينة. انا هنا دوست كنترول ولفيت بالماوس علشان اكبر. اقوم معلم مثلا على الكلمة دي، واقوم كاتب الكتابة اللي انا عايزها. عايز بقى احمل، او قايل له اكسبورت. اتأكد ان انت مختار الجودة 4K عشان يطلع جودة عالية. في المستقبل بإذن الله لو لقيته اكتر من 4K بقى اعمله اكتر من 4K. كده تقوم قايل له تحميل. شكرا، ويا رب تكون استفدت.